حسين. عيوني السعدية الوردة، أنا هم مثلك أحب السمك، بس فوائد الدجاج الاقتصادية أزيد من فوائد السمك. شلون بالله؟ ما تشرح لي شنو قصدك بالاقتصادية؟ أها، يعني عظام الدجاج نقدر نسويها منها شوربة، بس عظام السمك كل شي ما نستفيد منها. أويلي عليك حبي، ايش قد صاير بخيل. هذا يسموه تقشف مو بخل سعودة خانم. يابا يا تقشف يا بطيخ، بس حبي حسوني ما اريدك تزعل، وبداعتي اسمع هذا الدارمي. صدق ولفك بخيل وكل شي منطاك، وانا ولفي كريم انطاني ظهره.